الوعي ما كانش، فهمتي، ما كانش الوعي عندها. انا كنوجه نداء سيدنا، الله ينصره والله يشافيه والله يخلي ليه ولادو والله يخليه تاج فوق ريوسنا. كنتمنى يشوف من حاله عائشة الصريدي اللي كتواجد في تولا الجوج، يجي شي عفو ملكي. الله يجازيك بالخير، الله يجازيك بالخير يا سيدنا، الله يخليك لينا والله يشافيك ويعافيك يا رب. الله يبعد عليك الحساد والعديان. وانت راه واقف على بلادنا، وانت بانا، وانت الرجل القوي. الله يجازيك بالخير يا سيدنا. انا كناشدك من هذا ال live هذا، ما كرهتش يوصل ليك وتشوف من حالة عائشة. اسمح لي ما كنعرفش نهضر شويه، انا معكل في الهضرة، وكناشدك يا سيدنا، الله يجازيك بالخير، الله يشافيك ويعافيك، والله يعلي درجتك، والله يخليك وليداتك، الله يجعل لك البركة في الامير. الى ما نشوف من حال عائشة الصريدي، راه معتقله بالسجن مكناس ولا جوج بشي عفو. الله يجازيك بالخير. عاش ملكنا، الناس كلهم كيقولوا عاش الملك، عاش ملكنا. انا قسما بالله كنبغي ملكي بدون نفاق، بدون شي حاجة. انا جدودي راه شاركوا في المسيرة في السبعينات ومشاو جاهدوا. يا ربي يا ربي يا سيدي، هذا رمضان الله يدخل عليك بالصحة والسلامة، الله يخليك صحتك ويشافيك ويعافيك القريب العاجل. الى ما نشوف من حاله عائشة الصريدي وشي عفو من عندك، الله يجازيك بالخير، الله يخليك لينا، الله يخليك تاج فوق ريوسنا. عاش الملك محمد السادس، عاش سيدنا. الله الوطن الملك. الله يرحم لك الوالدين سيدنا، الله يجازيك بالخير، الله يخليك تاج فوق ريوسنا، الله ينصرك على الاعداء، الله ينصرك على الحساد. الاخوان كل شيء يقول عاش الملك. الاخوان كل شيء ناشد معايا الملك، الله يرحم لكم الوالدين. الاخوان الله يجازيكم بالخير. انا راه مراتي راه مريضه، مع السيدة راه مريضه، راه كثروا عليها الضغوطات وكثروا عليها المشاكل، داكشي علاش قالت هذيك الهضرة وصافي. الله يجازيكم بالخير الاخوان، ناشدوا معايا الملك، الله يخليه لينا، الله يطول ليه في العمر. انا كنتمنى هذا الفيديو تبارطاجا يوصل لسيدنا ويجي شي عفو في القريب العاجل. الله يجازيكم بالخير سيدنا، الله يرحم الوالدين. حنا راه مغاربة، حنا راه ولاد المغرب، ولاد البلاد، كنبغيو وطننا، كنبغيو الصحراء، كنبغيو المغرب، وكنبغيوك انت بزاف، انت الاب الروحي ديالنا، انت الاب الروحي ديالنا. الله يجازيك بالخير اسيدنا، الله يجازيك بالخير، الله يجازيك بالخير. شوف من حال عائشة الصريدي كتواجد بتولا جوج، الزوجة ديالي، هما 4 الاطفال، 3 راه في خيرية وحده راه معاها. الله يجازيك بالخير سيدنا. السيدة والله ما ديال الحبس، قسما بالله ما ديال الحبس. السيدة قلبها ابيض ودوزت بزاف ديال المشاكل، تكرفصات في صغرها، والديها ما فحالهمش. الله يجازيك بالخير سيدنا. شي بركة وندير لها شي محامي يزرب لها ديك العقوبات البديلة، وان شاء الله غادي يكون خير. شوف حنا مغاربة، حنا ولاد الشعب، حنا ماشي برانيين ولا ضد المغرب ولا ضد نهائيا. حنا مغاربة احرار، كنبغيو بلادنا، كنبغيو الوطن ديالنا. خويا شحال باقي ليها هذاك الشيء، علاش ان شاء الله غادي يكون خير. وراه مشيت انا للحبس، لا ما متكيش جالس في الكرسي، هذا الكرسي داير بحال كدير القهوة. انا ما متكي ما والو، درت نداء لسيدنا جالس، احتراماتي ليه، احتراماتي لسيدنا، كيبقى با هنا وكيبقى انا جالس في كرسي عادي، الكرسي داير بحال هكا. ما خدامش، انا كاين في طنجه نمشي نجيب حوايج. فين كاين دابا؟ انا كاين في طنجه. اش اخبار خويا؟ الله يحفظك، الله الا بخير الحمد لله. شوفوا الاخوان كلشي كيسالي بالصبر، قسما بالله كلشي كيسالي بالصبر. خص الانسان يكون يدير مجهود، يدير معاونة، يدير يعني فهمتي، ما يبقاش جالس. الا كنتي جالس كتسنى غادي ينزل عليك راه ما غادير والو، فهمتي. خصك ضروري دير مجهود، دير هادي، تحرك، يسول المحامي، يسول هادي، وان شاء الله يكون خير. والدعوات ديالكم معاها غادي يكون خير. هي راه هبيله مسكينه، هي راه كلبه ابيض قسما بالله، وستو لها قناة الباقي. واش بصح يدوا لها قناة؟ لا ما دوا لها قناة والو، تلقيت هي لاباس عليها والله لاباس. دات بنيه، بنيه معاها، كاينه معاها بنيه بخير وعلى خير. الحبس، شوف الحبس ماشي نهاية العالم، الحبس ما كيختارش. الحبس يقدر يدخل ليه برلماني، يقدر يدخل ليه قاضي، يقدر يدخل ليه بوليسي، يقدر يدخل ليه استاذ، يقدر يدخل ليه، فهمتي. الحبس ما كيختار حتى شي واحد، الحبس اي واحد يقدر يغلط يقدر يدخل، فهمتوا. انا تلاقيت مع الناس متواصلين، تلاقيت مع الناس كانوا هكا وكانوا هذا وقع لهم مشكل مساكن، فهمتي. توحشنا بزاف والله، لا توحشتكم. سلمات عليكم البارح، قالت لي سلم على الفان ديالي مريم، الله يحفظك، شكرا. شكرا اختي، الله يحفظك، الله يبارك فيك. قريبه قريبه ان شاء الله هذاك الافراج مقيد ولا هذا غيديروا معنا مزيان المغاربة ديالنا. انا كنثق في القانون المغربي ديالنا، الله القاسم. كنبغي مالكي، كنبغي الجمعيات، كنبغي كاع المسؤولين. انا ما عندي مشكل مع حتى شي واحد، انا قسما بالله ما عندي مشكل. انا ذاك ال live اللي درت ذاك النهار، انا ما عرفتش شنو الذنب اللي درت، ولكن ماشي مشكل، انا ما غنجبدش هادشي. نتمنى تخرج دير عقلكم. انا درت عقلي، سكت، انا راني ساكت. انا قلت الذنب اللي درت ما عرفتش شنو هو الشيء اللي قلت. الله يحفظك مريم، شكرا. سيمو حشومه هضر داك السيدة اللي كتواصل الهضرة وهي ملي ما تقولها السيمو بغات دير ليا راجلي، عاد قاعد خاوي. ساد داكشي، لازم تجديد، هادشي اللي كاين، جديد جديد ان شاء الله.